يحث مسؤولو الصحة في شمال ميشيغان الآباء على تطعيم أطفالهم بعد تفشي السعال الديكي. تم الإبلاغ عن 6 حالات من مرض السعال الديكي لدى الأطفال دون سن الرابعة في مقاطعة بريسكيو آيل. على الرغم من أن الأطفال المصابين تلقوا مضادات حيوية ولم يحتاجوا إلى رعاية في المستشفى، إلا أن السعال الديكي يمكن أن يؤدي إلى مرض شديد، خاصة عند الأطفال الصغار. تفيد تقارير المراكز الأمريكية لمكافحة الأمراض والوقاية منها أن ما يقرب من ثلث الأطفال الذين تقل أعمارهم عن عام واحد والذين يعانون من السعال الديكي يحتاجون إلى دخول المستشفى. التطعيم هو أفضل دفاع ضد هذا المرض الذي يمكن الوقاية منه باللقاحات. تبدأ أعراض السعال الديكي كنزلة برد عادية، ولكن يمكن أن تتصاعد إلى نوبات سعال تسبب صعوبة في التنفس. في بعض الحالات، يمكن أن تؤدي العدوى إلى توقف التنفس بشكل يهدد الحياة أو الالتهاب الرئوي. من خلال الحصول على التطعيم وممارسة عادات النظافة الجيدة، مثل غسل اليدين بشكل متكرر وتغطية الفم عند السعال، يمكننا المساعدة في الحد من انتشار هذه العدوى البكتيرية شديدة العدوى. لمزيد من المعلومات، قم بزيارة مواقع CDC أو MDHHS. لا تنسى الإعجاب والاشتراك والضغط على جرس الإشعارات لتبقى على اطلاع دائم بأحدث محتوياتنا. شكراً للمشاهدة.